السلام عليكم. ابو شريك اليوم كاتب لك شعر لحبيبتي، اذا ما عجبك وعجبها راح اذبحكم انتوا الاثنين. ايوه يلا سمعنا لنشوف بركي بتعجبني. لا بدها تعجبك انت وهي، وان ما عجبتكم عم بقول لك ذبحك وذبحها، رح تعجبكم غصب عنكم. ايه خلص دي بلش. اسمع لك. قال احبك واحب جحشنتك واحب قلبي الذي يحبك يا ايتها الانثى، ان لم تتزوجيني ساقطع قلبك. الله لا يوفقك، ايش داخل حرب معه؟ هلا اسمع، مشان ما فوتك في حرب ما طلعك منه الا مقتل، خلينا نكمل. اسمع، قال احببتك كطفل اعجب بحيوانه الاليف، وان لم تتزوجيني ساحرقك يا حبيبتي. بربك بالله ما حلو؟ بالله. ايه حلو، كمل لنشوف، الله يسترنا من كمان انت يا رومانسي انت. اسمع اسمع، ويا حبيبتي إن لم تسمعي كلامي سأدعسك بسيارتي لتعلمي كم أحبك. كتبت لك هذا الكلام يا حبيبتي ودخيل ربك. السيارة تدعسك إن شاء الله، أنت كل نهاية حبك كبسة حظر وخلاص بقى فوق ومن تحت. اديرون قولي عن وجهي يا زلمة، أصلا صج علي اللي عم بسمعك أنا، أصلا عم بقول هالكلمة عاد عم صدقني، شيل أنت ومسدسك. ايه بعرف، من هيك ازداد عدد الأموات. بدي اسكت الله مشان ما أضيفك لقائمة الأموات. لا لا خلص كمل كمل. معناتها اسمع لك كمل لك. يا حبيبتي، وإذا ما بوافقوا أهلك علي سأقتلهم جميعا لأجلك يا حبيبتي. لك مجنون لتقتل أهلها؟ إيش فيها يا زلمة، هن ربوها وكبروها وإجا دوري أنا آخذها وأكمل بقى تربيتها. ايوه بركي إن شاء الله آخر شعر بتكتبه. إيه أكمل لك. وستعلمي كم أحبك عندما أقتل الجميع، جميع من يقترب منك. ايوه انت مبين عليك هسترت على هالشعر اللي كتبته. قوم قوم بعت لي، قوم بركي ان شاء الله نهايتك قربت. ايه قايم قايم عروس، يا ترى اروح اكتب لها اياها، خلت انه حبيبها شلون شاعر. قايم اروح اكتب لها اياها وارجع. ابو شريك، ابو شريك. شو حضرتك؟ لك لا يا ابو شريك، قال اهلها سمعوا الشعر وجايين على عندي، يلا عم دوروا علي كاني لا يقتلوني والله. والله بدك اياها، لكن هيك شعر بنكتب؟ لك روح يضرب من هون ولك، الصوج علي اصلا انا اللي عم بكتب لها شعر، ولك تضرب منك لا لا احسن شيء انتحر. أصدقائي ونعتذر على ما طالعنا تعليقاتهم بالحلقة الماضية، لأنه أثناء النشر ما بعرف صار في كذا خطأ، يعني نشرته كذا مرة راح نص الفيديو، رجعت نشرته تاني مرة، يعني يصير في خطأ ما أعرف شلون. والسؤال نص العالم ما شافته، كنت قايله بالحلقة الجاية. السؤال هو كتبته أنا بالتعليق تحت، بس يمكن العالم ما شافته فما اجوا أجوبة يعني على السوا. السؤال هو إذا مثلا رحت على مطعم أو رحتي على مطعم ومثلا عازمين رفقاتكم واجا وقت الحساب، ومثلا مديتوا ايدكم على جزدانكم وما لقيتوا مصرات، ايش بتعملوا مشان تتهربوا من الدفع؟ اكتبوا لنا تحت بالتعليقات اصدقائي، خلينا نرجع ناخذ تعليقاتكم، ولا تواخذونا على التقصير، لانه شفت عنكم مرضى صوتي رايح ما بقدر اصور شيء، وان شاء الله راح نرجع نشد ونصور، لا تواخذونا. واحب واذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطونا like واشتراك. من عندك سكر. ايه خلص. ايش في هن جابوا ارتعبت ارتعب، لا تمزحوا لا. ايه حلو، الله يستر من كمالته يا ابو شريك. ايه بجنن، الله يسترنا من كمالته يا رومانسي انت. لا هيك صار تقطيش هيك. ايه ايه مترجم الحلقات الرومانسية كلياتها والله. شغلت؟ ايوه بركي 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 بركي. هيك رأيك؟ ايه والله خلق روما لولا عندها لكان ما زبط السكتش، لاني عم بحز صوتي واطي عم.